بسم الله الرحمن الرحيم. نداء إلى رئيس الجمهورية الأستاذ قيس سعيد، وإلى رئيس الحكومة سيدي ياسر الفخفاخ، إلى كل رجال القانون وكل الأساتذة والزملاء اللي عرفتهم في الهندسة المعمارية. في الفيديو هذه نمثل 18 عائلة كما قاعدين تشوفوا، وعلى راسهم سي توفيق الحمامي 83 سنة، سي نور الدين النوري 80 سنة، وشركة البشرة البعث العقاري. الموضوع هو تورط المصلحة الفنية لبلدية سوسة في شبهة فساد فيما يخص تقسيم الزيتين سوسة، وذلك بتقديمها رخصة بناء عدد 414/17 غير قانونية، واللي نجر عليها أكثر من 900 متر مربع في الطريق العام. الشيء هذا من 2017 ل 2019 باش تفهم رئيس البلدية المنتخب سي توفيق العريبي خطورة الوضع، وذلك عن طريق اختبارات عدلية وخبراء عينتهم المحكمة قمنا بهم. ونهار اللي خذا القرار وعمل مطلب تزويد إلى ديوان قيس الأراضي، نهار اللي قدم استقالته على جوهرة اف ام اون ديريكت وعمل توضيح، واسمعوا معايا اش قال. اذا كان اي واحد يظن انه توفيق العريبي مش يتشبث من المنصب من اجراء المنصب راهم غالطين توتالمون. يعني بالنسبه لي المنصب هذا لا يزيدني ولا ينقصني. يعني في السن هذايا وفي الوقت هذايا ما عادش نقبل الحقيقه لا تطيح القدر ولا تمريض. انا حبيت ان ال5 سنين هذوما بعد ما خدمت الروحي وخدمت في البلاد هذه وكونت منها، واليوم حبيت ارد شيئا ما من جميل البلاد هذه. اليوم نلقى روحي في ظل الاجواء السياسيه الملوثه، وفي ظل التجاذب هذايا، وفي ظل انه اصبحت اليوم معناها 90% من طاقتي مش تمشي في خصومات جانبيه. يعني الحقيقه احتراما لذاتي واحترام الناس اللي انتخبتني، ما نجمش نتشبث بهذا المنصب ومصالح الناس واقفه ومتعطله. الناس اول حاجه بالنسبه للكلينيكس اللي زوليزي هذا كلهم مواطنين كما المواطنين الكل، وهذا ملف كما الملفات الكل تعاملنا معاه بكل اريحيه وبكل حكمه. احنا بالنسبه لنا عندنا خلاف ما بين زوج اجوار، واحد يقول راهو الكلوتور نتاع المصلحه دخلت الكياس، والاخر يجيب لك تقرير عكس ذلك، كل واحد يجيب لي تقرير. اني امام الوضعيه هذه كاتبنا الديوان قيس الاراضي، قلنا له تجيب لنا الليبور وتحط لنا الليبور بتاع مسار رسميه، ويحضروا فيه كل الاطراف، يحضروا فيه منها اجهزه البلديه، يحضروا فيها اللجنه الكل، ويجيبوا معاهم الخبراء بتاعهم والمهندسين بتاعهم، وتوقف الناس كل قدام وكل واحد ياخذ حقه. واذا كان الكلوتور زايده شبر في الكياس كونوا متيقنين معناها الكلوتور مش تتنحى وتشد بلاصتها. واذا كان الكلوتور هذيك راهي في حقها، ما نظلموش الناس على خاطر كبير ولا صغير ولا خاطر غني ولا ضعيف. احنا نسيروا في جزء من الدوله، والدوله تتطلب الحياديه وتطلب انصاف الناس وتطبيق القانون على الجميع. توفيق وتطبيق القانون على الناس ما يلومنا على في حد. بس كلمه واحده، هل مصر على الاستقاله اليوم 3 العشيه رسميا ولا؟ وهو كذلك. شكرا لك سي توفيق العريبي رئيس البلديه حتى اللحظه المعلن استقالته في المباشر في برنامج بوليتيكا على راديو جوهر اف ام. تو نحب نسأل وينو تقرير ديوان قيس الأراضي؟ نفس المصلحة الفنية تقدم رخصة ثانية غير قانونية، وذلك بعدم احترامها كراس الشروط متاع المنطقة اللي نص على 6 متر روتري تروتوار وستاسيونمون. معناتها شفتوه البيكي اللي حطته ديوان قيس الأراضي توخر عليه 6 متر، هما طلعوا ديريكت من غادي ويغلطوا في رئيس البلدية الحالي سي محمد إقبال خالد، ويقولوا له عندهم مثال تنسيقي عام 2000، مش كما قالوا سي توفيق العريبي عام 1990 تبدلت تو، وناسين اللي دي مثال التهيئة العمرانية للمنطقة مصادق عليه بأمر من المحكمة عدد 3173 سنة 2008. دونك ما عندناش لا مثال تنسيقي لا 1990 لا 2000، في حين انه العباد لا نوب فيهم متقدمين بمطلب تجزئة لعقاراتهم منذ 2011، يتحصلوا على موافقة مبدئية سنة 2016 اللي تشرط عليهم فتح الطرقات وتوفير المرافق الضرورية والأساسية. وهيكاش عملوا الكيس هذايا عرضه 25 متر على كيلومتر و400 حلوه هما أكثر من 500 سمي حطوهم غادي، و12 متر هذوما الفاصلة في أراضيهم حلوهم زادة. إلا أنه بعد تقدم الأشغال بنسبة 80% جيت وقفهم البلدية بحتى وثيقة قانونية، وذلك بتهديد المقاول في صورة أنه يكمل الأشغال يحجزوا له ماترياله، وهذا في سبتمبر 2017. وتعطي الرخصة الغير قانونية اللي عددها 414/17 في 26 أوت 2017. اختير برشا الشيء هذا، واضحة الأمور.
هما يعملوا في الشيء هذا الكل لا لشيء الا باش السيد يكمل يبني في ساعة. وهذاك شنو صار 300 متر مربع في الكياس. وكيفاش يراسلوا فينا يقولوا لنا هنالك دراسة مياه أمطار اللي لها تأثير كبير على ملف التجس ألاكم. تضارب كبير وخرق مبدأ الحياد، معناها هذا يبني في كياس لأنه ما عندوش مياه أمطار ورخصة غير قانونية، وتفصلوا 12 متر مع المواطنين هذوما واللي الكياس متعدي 100% في أراضيهم. واللونتري سوسول نتاع الرخصة الغير القانونية من أراضينا زادا. معناتها هذا يخضع لدراسة مياه أمطار وهذا ما يخضعش لدراسة مياه أمطار. شوفوا توا أعضاء البلدية شاهد شاهد من أهلها شنو يقولوا في الاختبارات العدلية اللي قمنا بهم. سي العويني رئيس لجنة رخص التقسيمات، سي الجنزري مهندس، ومدام بوميزة مكلفة بالشؤون القانونية البلدية. عدم قيام مصحة الزيتين، وقفكم هوني ماهيش مصحة الزيتين، شركة بعث عقاري، فما فرق كبير برشا. عدم قيام مصحة الزيتين بمشروع تجزئة العقارية تبقى ما جاء بمثال التهيئة العمرانية لبلدية سوسة، ويبدو أنها تحصلت على رخصة بناء وهو ما يتضارب مع مجلة التهيئة الترابية. ولكن للدولة مؤسساتها وقوانينها، وللمواطنين حقوقهم، وهي ليست مجاله سجالا أو سوقا للصفقات التي تبرم في الصباح وفي المساء. توا هذه دراسة مياه الأمطار اللي تحصلنا عليها بإذن على عريضة من المحكمة. Maintenir même avec des pentes faibles la possibilité d'écoulement superficiel des eaux de pluie sur l'ensemble de la voirie vers l'exécutoire naturel de la zone. سمعتوا؟ caler les réseaux des eaux pluviales des pentes minimales de 0,3%. تعرفوا ايش معناتها 0,3% une pente معناها؟ نفس الدراسة اللي قايمين بها العباد هذوما من قبل 2011، والكلام هذا قالوه خبراء من المحكمة كما قاعدين تشوفوا. والشيء هذايا إلا لتعطيل مصالح عباد لعباد أخرين، وهذايا كله موثق على خاطر تفرجوا الدراسة الخبراء اللي عينتهم المحكمة شنو يقولوا. علما وأنه دراسة مياه الأمطار لا تمثل عائقا لمالك العقارات للحصول على الموافقة النهائية لملفاته، وأنه من المفروض أن تكون بلدية سوسة جاهزة للاستجابة لطلبات المواطنين ولتسهيل أعمالهم عوضا على تعسيرها، وأنه من المفروض أن نتحصل على المصادقة النهائية للتجزئة في أجل لا يتجاوز 6 أشهر في تاريخ إيداع الملف سنة 2011. معناتها بعد 3 سنوات من المصادقة على مثال التهيئة العمرانية بأمر سنة 2008، لأن كل الدراسات معمولة سينو على شنو صادقوا في 2008 وانتي تقول لنا مثال تنسيقي البلدية ذي تفهم شيء. خلاصة الموضوع كيفاه المواطنين هذوما متقدمين بمطلب تجزئة لعقاراتهم منذ 2011 وما يتحصلوا كان على الموافقة المبدئية متاعهم في 2016، واللي كيما ريتو شجرت عليهم حلين الطرقات لي تروتوار لي كانيزاسيون يوقفوهم على الاشغال في 2017 وفرد شهر يعطيو الرخصة الغير قانونية. دونك ما عادش نسألوا شبيه العجلة الاقتصادية متاع البلاد ماهيش تدور، خاطر ماهيش نتصورها باش تدور بقرارات وحوكمة من الإدارة التونسية كيما هذوما. نحب نسأل زادا شكون صحح عليهم الرخص الغير قانونية هذوما؟ كل شيء موجود. كيفاش رئيس مصلحة يعطي رخصة غير قانونية واللي صاحبها ما تقدمش مطلب تجزئة العقار وغزروا شنو نجر عليه الكل؟ وما عادش نسألوا زادا على شبيه الشباب اللي متحصلين على الشهادة العليا قاعدين يخرجوا من البلاد، خاطر كيما تراو أكثر من 100,000 شاب من 2018 ل 2020 خرجوا من تونس، وهذه عينة من العينات اللي تخلينا نخرج من تونس خاطر ما تلقاش شكون يطبق القانون. وشكرا.